الكارتة عشان نعرف فين المخارج بتاعتها وايه الجزء اللي عطلان عشان نتتبعه. الجزء اللي عطلان اللي هو الموتور، الثلاث اطراف بتوعه، الانفرتر، الموتور الانفرتر اللي هو المضخة الرئيسية، واخد هنا من الاي جي بي تي. تمام. الاي جي بي تي انا غيرته لكنه برضو نفس المشكلة ما زالت موجودة. عندي شك لسه فيه ولكن بنسبة ضئيلة جدا لان انا غيرته من كارتة قديمة برضو. لكن انا دلوقتي عايزين نشوف بقيه الاوردر، هل ان هي بتاخد الاوردر ولا ما بتاخدش الاوردر عشان يوصل الكهرباء للسوكت. تمام. كل الوظائف بتاعتها شغاله تمام ما عدا بس الموتور. هنمشي كده ورا الخطا ورا السوكتات عشان نعرف كل واحد فيهم. طبعا دول الاتنين دول اللي هم الرئيسيين، الدخول الكهرباء والهيتر. تمام. وده فاضي، اول واحد ده فاضي، اللي بعديه ده الموتور، واللي بعديه ده برضو فاضي. خلاص. المشط الكبير ده اول اتنين بتوع البضخة، الاتنين التانيين بتوع الصمام، الاتنين اللي وراهم بتوع بتوع درج الصابون، الاتنين اللي بعديهم بتوع الدور لوك، ودول مفيش فيهم اي مشكلة، دول شغالين تمام. ماشي. التلاتة المشط اللي هو اللي التلات اطراف دول، ده الموتور اللي هو بتاع السوينج موتور، اللي هو اللي بيحرك الضغط من الباسكت العلوي للباسكت السفلي. الموتور طبعا صغير يعني فبيحتاج ضغط، يركز الضغط على باسكت واحد واحد. فده الخاص اللي هو الموتور اللي هو الدوار اللي بينقل ضغط المية، حركة المية. المشط ده بقى عندي مهم جدا لان ده راكب عليه سنسور، شوية سنسور معقد. السنسور ده اللي هو اللي بيتحكم في ضغط في مستوى المية وكمان درجة الحرارة ده وده. تمام. فالمشطين دول احنا عايزين ايه؟ نتتبع المكونات بتاعتها، هل فيها مشكلة. ممكن هو اللي ما بيديش اوردر لان ده بديل البريشر ستات، ده بديل الليفل في الاربع نقط الاخرى دول. تمام. طبعا اول اتنين دول بتوع السالت انديكيتور، ملهمش لازمة يعني قوي، ده بس عشان يديلك اشعار ان الملح خلص. الاتنين التانيين دول بتوع الاوفر فلو، لو ان الغسالة دخل تحتها مية ولا حاجة. والاربعة دول اللي انا بتكلم عليهم اللي هو بتاع السنسور، هبعت لك صورته حالا. تمام. سنسور عبارة عن 4 طرف ليزر